شباب السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بأتم الصحة والعافية. مرحبا بكم على القناة ديالكم، قناة غالي فلوق. فيديو جديد وان شاء الله تكون معلومات جديدة. ف كما كتعرفوا دابا حنا في التالي ديال السيمانه، اخر الاسبوع، يعني الاسبوع ديال الحاصله. خصنا نديروا الحاصله، شنو درنا، شنو درتو هاد السيمانه هادي، شنو صوبتو، شنو قديتو، شنو الهدف اللي حققتو، فين زدتو. ما نبغيش تكونوا بديتو السيمانه كما بديتيها كما كملتيها، ما يمكنش. كتفرج في قناه غالي فلوق، كتفرج في كمال، راك متبع معايا. خص هاد السيمانه تكون ضروري درتي شي حاجه، ولا راه غادي نغضب عليكم عاوتاني. خصكم تكونوا زدتوا شويه لقدام. انا بالنسبه لي راني مازال خدام على داك الفيشي اللي كنت غادي نصيفط لكم، لانه صافي مي سديتو البارح. اليوم راه كتعرفوا التالي د السيمانه كنكونوا عايشين الوقت ديال العائله وهذا. دابا ما جيت نخدم فيه باش نقاد داكشي اللي بقى، قلت فرصه انني نصور. ما يمكنليش نجلس نقادو هاد ديال الوقت وعاوتاني نقلبوا على شي موضوع نهضروا فيه ولا شي حاجه. ما اللهم نبداو. دونك غادي ندوزو للفيديو، ندوزو للبيسي. راكم كتشوفوا نتوما لو طابلو. دونك انا غادي نقادو او ميم طون في اكسل، وانتوما كتشوفوا بحال حتى اللي بقات له شي حاجه ما فهمهاش البارح، اليوم يكون داكشي نعم سيدي هو هذاك. وبالنسبه للاخوان اللي كتبوا لي اخوان بزاف، كاين الاخ اللي كتب لي اللي قال لي هذه راه 4 ايام باش صيفط لك. وهذا نعل الشيطان اصاحبي، راني قلت لكم غادي نصيفط لكم الفيشي، مي نساليو لي فيديو كاملين. والبارح الفيديو البارح قلت لكم نصيفط لكم ان شاء الله اليوم. دابا انا كي نسالي هذا الفيديو هذا لونسيه، غادي نكوبي لو لين هذا، غنديرو في جوجل درايف ونصيفط لكم لي لين. ولا شي واحد نقصت عليه ما شفتوش، سمحوا لي راني نعاود يولي يكتب لي. يعني الا فات اليوم هذا الليل وما صيفطولوش، يعاود يكتب لي ميساج نصيفطولو. صافي سي بون مزيان، كلشي هو هذاك. يلا ندوزو. هذا الطابلو الاول نورمالمون يعني راه مقاد، ما نظنش واش فيه شي حاجه. هي ديك قلنا لي فخي بريليمينير تيران كذا كذا. هادو كما قلت لكم راهم غادي نفيريفي واش لي فورمول راهم داخلين. فون دو كوميرس هذا وي، سي 8 سي 9 سي 12 سي 14. هادو لي فورمول راهم قاد. فورمول سامبل هو انه كتاخد هاد لو مونطون هذا وكتقسمو على لو توتال، كتقسمو على سي 23. ها هي دي بغيت تبان لكم سي 23 هنا الفوق. دونك هذا هو لو توتال ديال سي 7 حتى لسي 17، هو هذاك. هنا هذا 5000 كتكتبوها نتوما. 1% هي هاد سي 21 على سي 23. هذا لو توتال هو ديال سي 19 مع سي 21، هو هذاك صحيح. كندوزو للبلان دو فينونسمون. هذا اللي قلت لكم هنا راه دايرين 80 20. غادي يمكننا نزيدو شي لعيبه هنايا 80 20 باش ما نخليهاش هكا، حيت الا درتي هذا كيبقى بوحدو وهذا كيبقى بوحدو. غندير واحد اللعيبه زوينه داكور. غادي نديرو الا كتبتي نتايا هاد لو مونطون هذا، هاد لو مونطون هذا اش كيساوي. الور هذا غنديرو ليه يساوي، كيساوي هذا ناقص هذا. سي بون مزيان. كيديرنا كاين شي لعبه هنا في لا فورمول ما عجباتوش. شنو هي؟ فورمول نون بروتيجي، ماشي مشكل، انيور. معليش نديرو اونجستري محدنا فيها. انا ما درتلوش بروتيكسيون، خليته محلول. ما عندي لاش، ما بغيتش ندير بروتيكسيون، ما كاينلاش. دونك بمعنى الا جيت هنا وكتبت، ما عرفت كتبت شحال تما 97000، كتبت هنا 70000 اوتوماتيكمون راه ديجا محاسب لي سي 29 على 32 هي هادي، و 32 تساوي لا صوم ديال سي 29 على سي 30. سي بون. هاو حسب لي 14 86%. الا درت هنايا 110000 غنشوفو هاو ردها 23 77. والتوتال كيجمعهم باش التوتال يكون هذا اللي هنا هو اللي هنايا. هاد الفاصله غنحيدوها، ما كاينلاش. فين كان الفاصله؟ هي هادي، لا هادي زدتها اللي حداها. نحيدو الفاصله حتى في هذا ما كاينلاش، نحيدو الفاصله في هذا ما كاينلاش. سي بون. هادي ها هي مشات. غندوزو لشارج ديكسبلوطاسيون. الوغ درنا انه كاين فورنيتور نون ستوك، هذا راه محسوب حتى هو
12,000 تجمع 12,000 هي اونصومبل هادي بجوج راه محسوبة. هدا حتى هو راه داير لونصومبل ديال سي 15 حتى لسي 24 لا ميم شوز لا ميم شوز لا ميم شوز لا ميم شوز راه كاينة. هذا الضريبة تا هو راه حاسب هادو بجوج راهم محسوبين. ندوزو لطاسيون دامورتيسمون. هذا تا هو راني جامعو كيساوي لونصومبل ديال سي 11 حتى لسي 18 هي هاديك. صافي كنقبطو لا فورمول كدير لها هو كيدوزها ليهم كاملين تا هاد راه مقاد. غندوزو للسي بي سي هذا هو اللي بقى لنا. هادو لي فلاش ديال البارح بقاو. الوغ غندوزو نشوفو شنو الحوايج اللي مخصكش تبدل. داكوغ قلنا فوند دو مارشانديز تكتبوها نتوما هادي. دونك اول فلاش هذا انو با توشي ها هو الفوقاني هذا. ها ما بغيتش نقربها بزاف ولا نجبدو هادي نضعفوها باش يبان. ها هو هذا. الوغ هادو هادي نسوبريميهم نديرو لاخر. الوغ هذا انو با توشي. للفرض هنجي نكتب انا هنايا سميتو الشيفر دافير عندي مثلا ما عرفت هذا نديرو 200,000. ها 200,000 داكوغ 200,000. غادي نجي لهنايا عندي هذا اش كتساوي. هادي كتساوي لا صوم هادي كتساوي هادي مكايناش اون صوم. هنا نزيدو فوند دو مارشانديز ولا برودوي لانه على حسب مارشانديز ولا برودوي. سي بون غادي نديرو لها هنا. هادي كتساوي كنديرو تساوي هذا. ها هي هادي اش كتساوي. هادي تساوي هذا فوا 1,1 يعني 10%. ها هي 220,000. غنقبطوها نديبلوكيو لا فورميل في الصف كامل. سي بون ها هي دابا هو كيحسب 10% راسو. غتجي لهنايا هو كيحسبها. الوغ غنجيو لهذا هنا نيشان ديريكتومون. هذا اش كيساوي. هذا كيساوي دي 6. فين هي دي 6. ها هي مضروبه في او 6. ها هي او 6 او 6 هي هاديك عطات 1000 وهنا عطات 1100. سي بون هادي هي 0.5% بالشيفر دافير. دونك هو الشيفر دافير راه ديجا كياخدو وكيحسبها لك هنايا. مي هادي راه ديال لا كاتريام اني يعني هنايا راه داير 1000 داير دي. ما خصوش يدير الدي خصو يدير اسيدي انما هو الجي. هادي غالطه. شتي هادي تساوي راه غالطه. هادي تساوي هذا ديال الكاتريام اني مضروب في 0.5%. ها هي 1330. وهذا اللي حداه نديبليكيوه. فوالا ها هي غنسجلوها. سي بون. الوغ غنجيو لهنا اشا فوندو دو مارشانديز. هذا الوغ غنديرو هنايا. غنجيو لهنا نكتب لكم واحد الطابلو هنايا اشا اشا سي بون. نديرو ليه شي لعيبه لي زاشا. غنديرو ليه واحد الكارو ونديرو ليه سونطري ونديرو ليه هكا ونديرو ليه كرا. سي بون. هذا تا هو غنديروه حداه وغادي نديرو ليه شي كولورا. نديرو ليه الخضر بحال اللي راه هنايا. هنا غنكتبو 60%. هادي نتوما غادي تبدلوها. سي بون. هادي ها هي دي مكتوبه في الوسط. ها هي بالكرا. انا كاتب هنا على اساس لي زاشا ريبريزونط 60% كمثال. 60% هي هذا يجي لهنايا اشا فوندو اش كتساوي. هادي تساوي فين هي تساوي هذا اللي هو الفوقاني 200,000 مضروب في 60% في هذا كتساوي 120,000. سي بون. غنقبطو هاد لا فورميل وهادي نديرو ليها هادي. نقبطو هاد لا فورميل ونديرو ليها ندوزوها عليهم كاملين. لا يا ما دوزتيهاش.
ما دوزهاش. علاش؟ كاين شي كيمشي يدير ليا هادي 60%، حيت هنا كاينه 60 كيبقى هو زايد. سي بون. كيدير ان 33. لا ما كايناش ان 33، خصو يبقى ليا في هادي فيكس، ما خصوش يزيد. دونك هادي كتساوي هذا. كاينه شي فورمول باش كتخلي هذاك فيكس، مي بون نضرب في هذا. هذا عاوتاني كيساوي هذا مضروب في هذا، وهذا كيساوي هذا مضروب في هذا، وهذا مؤخرا هذا كيساوي هذا الفوق مضروب. انا بحال حتى لا مشيت غلطت في شي حاجه تكونوا عارفين كيفاش تقادوها. فخي جينيرو هذا ما نسميوش شي فخي جينيرو، انا ما كاينش فخي جينيرو، انا مسميه لكم انا فورنيتور نون ستوكابل. داكوغ. غادي نكوبيو هادي، كوبي سي بي سي، نجيو لهنا ونديرو ليها كولي، هي غادي نرجعو للور، غادي نحيدو غير فخي جينيرو، غادي نديرو كولي. مشيت ندير كوبي درتلو حيدها. هايلي فين شارج ديكسبلوطاسيون؟ هنا هي فورنيتور نون ستوكابل. كوبي، حنا بغينا غير التكست. دابا العكز باش منمشيش نكتبها تما. سي بي سي ها هو فين كان لي غوفوندو، نديرو ليه حيدك تما وكولي. فورنيتور نون ستوكابل اش كتساوي؟ هادي تساوي، غادي نجيو لفورنيتور تساوي فين هي، تساوي هذا. سي بون. لا علاش؟ هادي تساوي charge d'exploitation. Oui, c'est quoi le problème? ها هي سي بون. فورنيتور نون ستوكابل 12000. غادي ندير كوبيو هذا كامل. ها هي 12000 12000 12000 سي بون مزيان. غنديرو ليها غير حتى هي، نديرو ليهم كاملين كرا بويسكو راهم لتحت هما كرا. الوغ امبو اي تاكس تساوي امبو اي تاكس 700، وغنديرو ليها سي بون. نديرو ليها اونجستري بلي يمشي يوقعش. شارج بيرسونيل غادي تكتبوها بيديكم، والدوطاسيون حتى هي تساوي. غنجيو لهاد الطابلو هذا ديال الدوطاسيون، ها هو غادي نجيو لهادي نديرو ليها اونطري 23700، وغنديرو ليها نكوبيو كلشي اونجستري مزيان. دابا كتجي لهنايا، هذا هو الطوطال ديال لي شارج، هو خصو يجمع لنا من هذا من دي 9 حتى دي 13. هي هذيك كدير لها، راه هي هذيك صحيحه. كنجيو للريزولتا هنا، هو كيساوي لي برودوي كيساوي دي 6 ناقص دي 8. سي جوست هو هذا. كنعاودو نديرو ليها باش نتاكدو منه. هو هذاك. هنا لي شارج فينونسيي غادي تكتبهم نتا راسك. هنا كاينه واحد لا فورمول مي هادي قديمه، دونك غنديرو هنايا 1250. اوكي انا غندير له هكا باش يحيد لي داك لا فورمول القديمه على حساب الطابلو الاخر. نديرو لها اونجستري. دونك 1250 هنا اوتوماتيكمون كيعطيك الريزولتا راه هو ناقص، لانه ما كاينش ناقص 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 ناقص. سي جوست ريزولتا كورون هو ريزولتا ديكسبلوطاسيون دي 15 زائد ريزولتا فينونسي زائد 20. هو هذا كيعطينا هذا. كنديرو ليه سي جوست. فين وصلنا؟ ديجا وصلنا 14 دقيقة. ويلي. ريزولتا كورون امبو، ريزولتا افون امبو
عاوتاني جو كخوا راه صحيح، هو دي 27 زائد دي 22. فين هي 27 نون كورون ما كاينش، هو هذاك. نديرو ليه سي بون. هنا امبو سور لي ريزولتا ندير لها سوبريمي باش هنا انت خصك تكتب. مثلا تجي لهنا وغادي تكتب مثلا غنديرو هاد 2000 باش تجي مثال 2000 2220 2200 2400 2500 هي كمثال 3500. هاهي هادي درنا لا فورمول. هادي كتساوي دي 6 هي هادي مضروبه في 0.5 كتمشي. هادي تا هي دي 6 في 1% راه صحيحه حتى هادي، وهادي دي 6 0.5% كنظن راه هي هاديك صحيحه. غادي تجبدوها هكا. ديما ما تنساوش هاد 200,000 و 500,000 ديال الشيفر دافير باش ما تفوتوهاش. هذا اللي قلت لكم غير باش تاخذوا فكره. هذا ما درت لكمش لي فلاش، نسينا لي فلاش. لي فلاش كنديرو سي تي ار ال وكنزيدو واحد. نزيدو واحد هنا، هذا ما تقيسوش. فينا نزيدو واحد اشارو فوندو تا هو ما تقيسوش. فورنيتور نص لا فورنيتور ستوكابل ما تقيسوش. فينا هي عاوتاني امبو اي تاكس ما تقيسوش. شارج بيرسونيل تعمرها، و دوطاسيون دامورتيسمون ما تقيسوش. جاو شي شويه نشوف واش اللي درنا ليهم هادو سيرتو بعدا. هادو لا الا قديتهم باش زعما يجي داكشي مقاد. الا درت ليهم ها فين هو هذاك اللي كيستف ميزون فورم اليني اليني سونطري. نديرو غير سونطري هكا صافي باش يجيو مقادين. سي بون مزيان. هذا هو داك حزوجي شويه غير شويه ديال البريزونطاسيون. دونك هادي اللي كتبقى شارج ديال البيرسونيل خصك تعمرها. هادو كلهم ما تقيسهمش الا هذا. كنظن باينه كاين شويه ديال الزحام. دونك شارج فينونسيير خصك تعمرها. الور هذا ما تقيسوش تا هو. ريزولتا ديكسبلوطاسيون ما تقيسوش. ريزولتا فينونسي ما تقيسوش. عرفتي وقيلا نديرو العكس. هادشي كلشي ما تقيسوش. نتمنى انكم الاخوان كلهم يتفرجوا في هذا الفيديو. غنديرو العكس، غادي نقلبوا شكون اللي خصك تعمر، لانه هكا جا كلشي ما تقيسوش. جا بزاف. لا هكا ما خداماش. غنشوف اللي درنا العكس. اللي درنا العكس راه غادي يجي خصك تعمر هذا وهذا وهذا وهذا. ندير لكم يجيو لهنا. الوغ تعمر هذا وتعمر هذا ياك. هذا كيحسب راسو وتعمر شارج فينونسيير. نزيدو واحد شارج فينونسيير. اجي الشارج فينونسيير. شارج فينونسيير تعمر هذا ومن بعد تجي تعمر فين هي تعمر لامبو. ها هو هذا امبو سور لي ريزولتا وصافي. هكا سي حسن. هكا حسن. دونك نتمنى ان هذا الفيديو يشوفوه الاخوان باش يعرفوا هادو راه خصكم ما تقيسوهمش. ماشي تعمروهم. ماشي كما قلت لكم في الاول. بون ها هي. دونك هادو نديرو ليهم اليني سونطري. ها هي سونطري. غادي نجيبو شي واحد هنا. لا رجع لبلاصتك. غادي نكتبو هنايا. اوكي نديرو ليه واحد فيزيوني اي سونطري. ونديرو ليه بوردير اون با. نكتبو هنايا اغومبليغ. صافي. اغومبليغ هي كغا. كبرها شي شويه. لا كبرها هي بالاحمر باش تبان لكم مزيان. اغومبليغ صافي. صافي هادشي راه كيحسبوا لراسو. امبو ريزولتا نيت. هنا دوطاسيون دامورتيسمون كياخدها من الفوق. رامبورسمون دي زونبران
هذا نتوما اللي كتحمروا، هذا نسيتو. صافي جو كخوا هكا راه باين واضح. هادي واضحه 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 واضحه. دابا الطابلو راه كومبلي اونجستري ونبينا عليه الصلاه والسلام. دونك لي زامي كنظن راه واجد مصوب. انا دابا غنتيليشارجيه في جوجل درايف ونبدا نصيفطو ليكم. كان شي حاجه ما عرفتوهاش هذا، وانا في انتظار الاقتراحات ديالكم. كاين واحد الاخ اقترح عليا ديال الملابس الجاهزه، كاين واحد المتتبعه اقترحت الدروس الدعم، واحد الاخ اقترح عليا الفلاحه، واخا انا ما عنديش الصراحه درايه بزاف، يعني ما عنديش خبره في الفلاحه الصراحه. هادشي اللي كاين 3 ديال الافكار اللي تبروبوزاو. دونك نتوما مازال عندكم الوقت تشوفوا شنو كاين. اخوان تبارك الله عليكم، هاد الفيديو راه طوال بزاف، هادي عذابني عاوتاني بحال البارح، بقات الوحده عاد داز. ليله سعيده، ليله مباركه. ما تنساوش ديروا الحصيله ديال الاهداف ديال السيمانه، شنو درتي شنو ما درتيش، باش تبدا توجد للسيمانه الجايه. تعاود لومبلو، دير ميزاجور لومبلو دو طون ديالك السيمانه الجايه اللي ما قديتيه، تعاود تفرقوا على السيمانه الجايه باش تخدم. امسيه سعيده، تبارك الله عليكم.